صباح الخير يا روز، يا صفايح القواقع البحرية. أخبار التخويف إيه النهاردة؟ وشوشني، ما قدمتش تقارير الشغل امبارح. يا دي تقارير الشغل، تقارير في حاجات مهمة في الحياة. الموضوع ده ما يتكررش. حاضر، هحاول أخد بالي. أنا حطك في دماغي وبراقبك. تدخلي مستمعين جين ميكس، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ازيك يا بطيخ؟ أهلا أهلا أستاذة فراولاي. في الحتة اللي قلناها من شوية بتاعة وشوشني، كانوا هما الاتنين زملاء اللي هما مارد وشوشني. أيوة. وشلبي سلوفان. تمام، هما كانوا صحاب كده وبيشجعوا بعض ويعملوا حاجات مع بعض. أيوة. قوليلي لو انت في شغلك مين الشخصية اللي تحبي من الكرتون تبقى معاكي؟ ده سؤال حلو ده. هو أنا كنت بفكر إنه يبقى معايا حد دكتور سنان، بس لقيت الدكتور السنان اللي في الكرتون الوحيد مش معروف قوي، وبصراحة كان يعني راجل شرير كده ومش تمام. يا خرابي، ده مين ده؟ دكتور السنان اللي كان في نيمو، الفشار اللي قابل الوزير مش عارفه ايه، والراجل لما خلع له ضرسه راح مصوت وعمل حوارات، فيعني مش شخص لذيذ ابدا. فانا فكرت انه ليه ما يكونش معايا حد يساعدني ومحدش شايفه غيري، ففكرت في داني الشبح. ايه داني الشبح؟ داني الشبح ده كان كرتون طبعا ملوش اي علاقه بجنواي، يعني مش قصدي حاجه. كلامها جارح كده على طول. ده كرتون جديد. انا هقولك دلوقتي اقولك شويه حاجات لو سمعتي عنها بيقابليني. استنى. لا، هو كان داني الشبح ده يعني قصته، عشان لو محدش يعرفه يعني اختصارا، هو راجل ولد، قصدي مامته وباباه بيشتغلوا مخترعين، فاخترعوا جهاز فباظ، فهو دخل يلعب فيه فتحول لشبح. اوكي. هو الجهاز ده كان غالبا اسمه صائد الاشباح، او صائد الاشباح، عشان لو في شبح يمسك. فانت عايزه بقى الشبح يبقى معاكي في الشغل؟ ايه ده حاجه غريبه قوي. ما يساعدني كده، يقول لي تريك كده، يقول لي خلي بالك ده عمل كذا، خلي بالك ده عمل كده. بس انت كده مش هتبقي خدتي شغل غيرك ونسبتيه لذاتك يا بطيخه. لا، هو هيساعدني لكن هيشتغل مكاني لا. ماشي يا بطيخه، ماشي. طب في مين تاني غيره؟ ولا هو ده خلاص؟ لا يعني ما فكرتش، يعني ممكن حد يكون لطيف يهون عليا الدنيا شوية، بس ما فكرتش في حد معين. انتي قوليلي فكرتي في مين؟ انا بالنسبة ان احنا قايلين اول جزء عن كورتي البعبع، فانا كنت احب يكون كورتي البعبع عشان هو كان صاحبه كده، يعني هو وشلبي. شلبي عنده حاجة عايز يحققها، كان بيقعد يشجعه ويقول له هتخش وهتخوف وهنملى وبتاع والصوت وكده. ولما شلبي اتحط في مشكلة انه بقى معاه البنوتة الصغننة في الجزء الاول في بارت 1 في الموفي، فكان مش عارف يعمل ايه ويروح بيها فين وعايز يخبيها وكده، هو سنده برضه وقف جنبه وما روحش فتن عليه وما راحش قال انا اللي لحقته. فشخصيته لو هي معايا في الشغل هتبقى حاجة سبورتيف جدا وجميلة. هو فعلا مارد وشوشني شخصية سبورتيف جدا وصاحب من الآخر، فده لو موجود في الشغل أو في الحياة عامة يا ريت يا ريت تبقوا وشوشني يا جماعة، تعلموا منه والله. وشوشني لو سمحت وصلح. يلا بينا. طب بما انك بقى قلتي على داني الشبح يا بطيخ، طيب تعرفي سينما الأطفال؟ تعرفي انت عارفه ان انا مش هرد فاشتغلت. تمام، انا هستنى رد. اتفضلي. عروستي، برنامج عروستي. تعرفي ماما نجوى؟ ايوه، صاحبة بقلوز، عارفاها. صاحبة يا خساره، كان نفسي ما تبقيش عارفاها. طيب احنا زمان لما كنا، انا اسفه في كلمه زمان يعني وانا صغيره، لما كنا بنتفرج على الحاجات دي كانت هي دي المجال بتاع الكرتون. يعني لو احنا هنتفرج على حاجه كرتون كنا بنتفرج من خلال البرامج دي. يعني سينما الأطفال كل جمعه الصبح كانوا دايما يجيبوا مثلا حلقه، كنا نقعد كأطفال مستنيين يوم الجمعه الصبح الساعه 10 نصحى في الاجازه بدري. التجديره دي والله عشان نشوف اي كرتون في الحياه. وكان الكرتون بتاعنا غلبان ومتواضع، ما بين كام حلقه لتوم وجيري ثابتين، او حاجه مثلا اوت اوف ذا بوكس مش عارفينها قوي، لكن كان اغلب الحاجات يا اما توم اند جيري، يا اما مثلا البرنسس والبيوتي اند ذا بيست، الحاجات اللي هي مطلعه دايما ستيريوتايب البنات على ان هم البرنسس او الغلابه او كده. يمكن مولان اللي كانت شويه مختلفه. ايوه ثانيه، هي مولان
ماشي. مولان كانت عامله ايه؟ مش هتقولي ايه؟ ان هي مولان كانت عندكم؟ كانت عندنا ولا كانت عندكم؟ مش عارفه. انا شفتها بقى، شوفيها عندنا ولا عندكم. ماشي. فكان دايما الكرتون نفسه ككرتون مش بنشوفه غير من خلال البرامج. اوكي. مش زي ايامكم، انتوا ايامكم عندكم قنوات كلها كرتونز بس، حاجات كتيره حلوه بقى. كل الحاجات اخش اعمل سيرش وادور على حاجه واتفرج. اليوتيوب ما خلتش. صحيح. لكن احنا لا، كنا بنتفرج من عروستي وماما نجوى وكده وبولس، وكنا بنتعلم. يعني ماما نجوى دي اللي علمتني اكل شوربه الخضار تحديدا. ايوه انا فاكره القصه دي. شوربه الخضار كانت بصي يا حبيبي، انتوا مش عارفه ليه الاطفال ما بيحبوش شوربه الخضار؟ احنا الاطفال ما بنحبش شوربه الخضار. ليه؟ ده فيها بطاطس. قالوا دي البطاطس حلوه، احنا بقى كلامنا. والله انا شربت شوربه الخضار من ماما نجوى حقيقي. حلو ده. يعني مفيدين كانوا زمان، كانوا في قدر من التعليم مش من الكرتون، كنا بنبقى قدر التعليم ده من البرنامج نفسه. اوكي. وكانوا بيحطوا كده في النص بقى الكرتونز وكده عشان يشدونا كأطفال. لكن الجزء التعليمي كنا بناخده من البرنامج. انتوا بقى كجيل تفتكري برامج تعليمية يعني أطفال؟ لا مش لازم تعليمية، برنامج كنتي بتتابعي وانتي صغيرة برنامج أطفال. كان في حاجات ألعاب موسلي، يعني كان MBC 3 كان عليها، كان اسمه ايه؟ اللهم صل على النبي عليه الصلاة والسلام. كان نفسي افيدك بس انا افتكرت بتوعي بالعافية. تمام. كان بتاع الألعاب ده أحلى عالم، ده كان مسابقات كده على الهواء، أسئلة، وما كانوا بتهيألي ما كانوش بيكسبوهم حاجة يعني. بس أنا مبدئيا مش شايفة كان في حاجة تعليمية في جيلنا الصراحة غير دورة يا سوري. لا كانت صعبة. أنا مش عارفة احنا كنا بنتفرج عليها ازاي، بس يعني لا يعني بتهيألي لو كنت برضو دورة أنا كنت كبيرة شوية، بس لو كنت أصغر بتهيألي كنت اتعلمت منها بغض النظر عن أسلوبها المستفز يعني. كان مستفز بالنسبة لك؟ جدا مش قادرة، ولازم تكرر الحاجة 13 مرة، وأين وات ايفر اللي في الحياة لا أرى يا حبيبتي قدام عيني. ما هي بتتكرر يمكن عشان تديكوا فرصة تفكروا، أو اللي لسه يعني ما تبقاش أنت كنت من الناس الأذكياء أو الكبيرة سنا. أنا مش لكن يمكن الصغيرين اللي المفروض يشوفوا هي يمكن بتقول لهم كذا مرة عشان تديهم فرصة أو يحسوا إن هم ردوا. أوكي. يعني احتمال برضو هي بتحاول تنتراكت يعني البنت، حرام عليكي. طيب معلش. طيب يعني انت بالنسبة لك ما كانش عندكم برامج أطفال، كانت كرتونز برضو بتهيألي ما كانش في نوع من أنواع اللي هو لا يا حبيبتي احنا كان عندنا برامج أطفال بقى. ماشي عشان بس نحب أنا متغاظة جدا دلوقتي. والله يعني عندنا برامج كتير والله. طيب ايه تاني في الكرتون؟ بس تعقيب صغير، بس انا حاسه ان كل الكرتونز اللي احنا كنا بنتفرج عليها كان بيبقى فيها مسج ما. يعني ممكن نستخلص من ذلك انه احنا كان عندنا برامج بتعلم، لكن انتوا الكرتون نفسه هو اللي بقى بيعلم في منه حاجات تتعلموها. زي مثلا اللي هي انسايد اوت. انا الفيلم ده بهرني لما شفته. انا دخلته سينما. ديزني عامه كلها فيها من اهم الحاجات اللي فيها رسائل مخفيه. ايوه لا بس هو ده كان رسائل، وهو بيتكلم على الشورت ميموري واللونج ميموري واللونج تيرم ميموري والحاجات دي. فلا هو قد كده المعلومات دي اصلا معقده ومحتاجه تتقال بطريقه معينه، الا ان هو عارف يبسطها ويقولها بطريقه للاطفال فبقوا فاهمين. ايوه. فانا بحب الفيلم ده وبحب جوي جدا. بحس ان جوي تمثلني. ايوه جميله صح. انا جوي تصدقي صح. انتي مين يمثلك من الكرتون؟ انا في الجزء الثاني كان في الاورنج دي اي جاس كان اسمها انزايتي تقريبا. اللي قلقانه على طول. ليه كده؟ مش عادي جنزي. انا عارفه انك قلقان. وده عادي في الحلقه اللي فاتت تقولي السلام النفسي ومش بتتعدي انا قلقان. مش قادرة سلام نفسي بليز اكسكيوز مي. هينا. طيب ايه برضو برامج كرتون تفتكريها وانتي صغننه؟ لا يعني لو هنتكلم على الكرتونز اللي ممكن اكون اتعلمت منها حاجه انكريدبلز مثلا. انا بحبهم قوي. اهميه يعني المسج اللي كانت فيه او اللي انا وصلت لي يعني منه ان الواحد مهما الدنيا كلها كانت ضده ما تخلاش عن حلمه. ايوه. ان هو يبقى بطل وكده. وبرده في الاخر بطل خارق. بنت خارقه وخلفتوا اطفال خارقين.
شوف الولد ده مستني حاجه مدهشه، كان جميل قوي. بس وبرده فكره العيله، يعني هو في الاخر شويه ادرك فكره ان هو العيله وان هو يحافظ عليهم وكده. صحيح. لا هو فيلم جميل الصراحه، رهيب. طيب طبعا معلش بعد اذن مقاطعتك، لا اتفضلي، في انا مضطره استحملك. اتفضلي. شركاء العمل. انا مش مارد هو شايفني ولا ايه؟ طب تمام. بمناسبه بقى انا كنت اقول عن مارد فكره الصداقه مثلا في مونسترز انك ومونسترز يونيفرسيتي برضو. ايوه يعني هم كانوا صحاب سبورتنج لبعض بشكل مرعب. التيم لولا ان هم عملوا سبورت لبعض ما كانش جه اصلا. صحيح صحيح. لا صحيح. وبرده التيم ورك، يعني فكره التيم ورك، يعني كل واحد لوحده كان بطيخه. طب ايه مش قصدي. مش قصدي لما يوقع البني ادم في اخطاء. عنبه مشينا عنبه. اسم على مسمى يا رب ما نستضيفش عنبه في البرنامج تزعل. المهم يعني انه كل واحد لوحده كان مش طالع منه حاجه، بس التيم ورك طلع حاجه حلوه يعني. تمام. طيب اتفرجتي على جريندايزر؟ لا ما اقول. طب اتفرجتي على مازنجر؟ اسمع عنه بس. يا خرابي، ولا شفتي ده ولا شفتي ده؟ لا سمعت عنهم في لهفه بس. في لهفه. دنيا سمير غانم. ايوه كتر خيرك والله يا دنيا، تقريبا احنا نفس الجنة. مازنجر الملك الشجاع. طيب دول خدوا من حياتنا كتير، جريندايزر ومازنجر، وكانوا الاثنين يعني ده كان كرتون وده كان كرتون، وكانوا دايما بيواجهوا بقى ايه الاعداء والناس بقى اللي عايزين يعني ايه، يعني فكره الحرب والخير والشر دايما. اوكي. بس وكان دايما بتطلع برضو ستيريوتايب البنت الغلبانه اللي هي بقى افروديت او كده، بتحاول تساند مازنجر بس دايما يا عيني يعني بيحصل لها اعاقات، ف هو اللي ينقذها برضو. يعني احنا متربيين على الفكر ده على فكره. يعني احنا متربيين على فكره ان البنت شويه ضعيفه وانه دايما الراجل هو اللي بينقذها. دي حلقه تانية بقى، افتكري. ما انا مش عاجبني الكلام. هنتكلم عليه بعدين. انا عارفه انه مش هيعجبكم عشان انتوا جين مختلف، فانتوا الستيريوتايب بتاعكم لا انا ومن بعدي طوفان مش للدرجه يعني. هنتكلم عليها وقت تاني. يلا بينا. بس احب كمان اخر حاجه كده عايزه اقولها على موضوع الكرتونز والافلام برضو، بما اني اشدت بانسايد اوت واشدنا بانكريدبلز برضو. لايون كينج انا شفته وانا صغيره بارت 1 ده في السينما. مش قادره اقول لك والفيلم ده ما زلت لحد دلوقتي لما بشوفه بارت 1 لازم اعيط برضو، لما الاب يموت يقول له بابا ده عليا بصراحه هموت. انا بقول لك دلوقتي التاريخ، بس انا ساعتها الموقف ده بيبقى بالنسبه لي مؤثر. الفيلم كله على بعضه يعني كان حلو، وانا بحب اشوفه بالطريقه بتاعت القديم. يعني كل ما يعملوا له فيرجن جديد او كده لا ما بتعاطفش، انا مرتبطه باول مره عملوه. وفاكره ان انا دخلته في سينما نورماندي، كانت ايامها بقى لسه فاتحه وحاجه لوز. ما حدش يسيرش بقى من امتى عشان بتقولي معلومات بتسهلي له بلاش. يعني خلوا الموضوع ده سر ان شاء الله. يعني ولو عرفتوا ما تقولوش. ايوه بالظبط كده. بس وكنا اغلب بقى الكرتون لو هنتفرج عليه او كده من شرايط بقى فيديو مسجلينها. نروح بقى في كان محلات، يعني دي تلاقيها انقرضت دلوقتي، في محلات كده نروح جهاز الفيديو نفسه انقرض. صح. لما كسفتي يا شكلي دلوقتي. المهم كنا بنروح، يعني بيبقى زي محل كده وتأجري بقى منه مثلا شريط الفيديو او كده، سواء بقى افلام كرتون سواء افلام بقى وات ايفر. صحيح ده دلوقتي كله بقى واتشت وشاهد ونتفليكس وكده. انا اسفه بس انا كنت بحب، يعني انا حضرت اخر ما تبقى من ايام الفيديو كان بايظ لما سف. ايوه كنت لسه هقول بس كنت بصمم والله لما ننزل مصر خلي ماما تروح توديه يتصلح، عشان بس مش كرتون، كنت بتفرج على حاجات اخرى. ايوه لا احنا كان هو ده بالنسبه لنا لو عايزين نتفرج على حاجه معينه، لان مفيش طبعا انترنت ان انا اعمل سيرش واجيب الفيلم وانا قاعد او الحاجه، فننزل نأجرها. او بقى ممكن طبعا اوبشن بقى لو معاك فلوس اشتري الشريط خليه معاك بقى وتسجل. ما احنا كنا ساعات اما نسجل. كان بابايا فتره كده في السعوديه، فكان بيبقى راجع معاه بقى كميه شرايط مسجل بقى حاجات من هناك. فجريندايزر والحاجات دي كلها كنا بنشوفها شرايط فيديو يعني. طب والله الفيديو ده كان جميل. طب والله وشعور حلو بصغيره كده بغباوته، كان جميل والله. انت وحشتني على فكره.
دلوقتي بقى نيجي للفقره المهمه اللي انا بحبها. ايه لا يعني هو مش فقره مهمه ولا حاجه، بس انا بحب فعلا دايما اسال السؤال ده عشان أيوة. ما انا بستناكي كل مره يا بطيخ. الشخص اللي بتعامل معاه احبه قوي يكون ايه، مجمع افيهات كده الافلام. تمام. فافيهات الكرتون بقى عامله ايه معاكي؟ طيب في كام افيه بقعد افتكرهم حسب الموقف والاقيهم نطوا في دماغي فجاه والله يا بطيخه من غير ما ابقى يعني فاكره الفيلم او لسه مثلا متفرج عليه خالص مالهاش علاقه. زي مثلا لما اجي في الشغل ويطلب مني تاسكس كتير او مثلا يبقى ورايا حاجات في البيت والشغل وحاجات كده يعني واحس ان انا خلاص هنهار. عارفه اللحظات اللي هو ايه، طب اعيط من كل حته. ايوه ففي اللحظات دي بفتكر في انكريدبلز لما بتروح تدور كانت على جوزها يعني بدون مش لازم احكي القصه كلها، بس بتروح فجاه قايمه قايله لها ايه ده انتي مطاطيه يا ربي لمي نفسك شويه وتروح ضربها على دماغها كده اللي هو عايزه تفوقها. لا انتي ما هتموتي ليه أيوة. ده انتي مطاطيه مش حله ما كنتش مطاطيه. دي اول سترونج اندبندنت وومن عرفتها في حياتي. ده المطاطيه الجميل. ايوه ده انا الفاشن موديل هي اللي بتنصحها. فهي الروح من جواها. انا شايفه كده الجمله دي دايما بسمعها بترن في ودني في اللحظات اللي ببقى هنهار فيها. ايوه ننهار لوحدنا بعدين. وساعات لما مثلا حد او حصل موقف بيني وبين حد او كلام او كده وبعدين فجأة مخي عمل بروسيسنج ففهم ما بين السطور من المحادثة او الموقف اللي حصل. فبفرح قوي وراح قايله ايه انت مسكت الجط الصح بتاعت بولت. اتفرج عليه بعد هذه الحلقه. ايوه هو المفروض يشوفيه بقى بطيخه يعني فيلم بولت ده جميل. بس وكان في برضه في نفس الفيلم الحته بتاعت الحمام كانوا واقفين هو كان اتنرفز فدخل راسه اتحشرت بين حاجتين فهم الحمام يقعدوا يقولوا له لف وشد لف وشد. ايه ده حلوه دي. برضه دي بفتكرها ساعات في المواقف. انا حاسه الافيه ده شفته من قريب بس يعني هما الثلاث حمامات لما رجع الفيلم هما ما شافوه ولقوه كده راسه مزنوقه حاولوا يساعدوه وهو عمال يحاول يعني يشد دماغه بغباء عشان يشدها من بين اللي هما الحديد. بس هما قعدوا يقولوا له كده وبعدين بعد مش انا حاسس ان انا شفته قبل كده. هم عامة الحمام ده في الفيلم كان خرافي. هم اصلا هو بولت ده المفروض مشهور قوي قوي وهم اصلا واقفين على بيلبورد عليها صورته. وعمالين يخمنوا ان حاجه الله الحمام لازم تشوف الفيلم. ريكومند. شرب ايه؟ وانتي بقى انا ايه الحاجات اللي بتفتكري ولا مش بتفتكري؟ لا يعني بحب قوي المونولوج بتاع مارد وشوشني الصبح لما بيصحي شلبي. صباح الخير الساعة 6 بتوقيت مدينة الرعب. أو عمل تمرين للمخابراتية اصحى شلبي. وبرضو لما كان بيقول له المخاوفتي بيبان من سنانه. ايوه ده عامة كوت بحبه قوي. طبعا ما ليه علاقة بيا شخصيا. دكتور سنان بقى معلقة في العيادة. حلو. وفي برضو مش عارفه ليه دي الجمله دي بحبها قوي بس يعني الافيهات ما بستخدمهاش كتير كرتون الصراحه يعني اللي هي اكتر في هنيدي بيوديني في حته تانية بافيهاته. بس بحب اللي هي في نيمو اللي هو السمك صحاب مش تواجد. صح دي بحبها قوي. صح. طب انا افتكرت حاجه كمان بفتكرها. استني عشان نسيتها. في لاين كينج لما هو مات الملك وجه بقى العم يمسك بداله فكان في بقى الضباع وكده هم اللي معاه فجعانين ومش عارفين ياكلوا كده فواحد من الضباع راح قال للتاني ايه فين ايام مفاسة. مين سمعوا؟ العم. ايوه فراح قايل له ايه بتقول ايه؟ فقال له لا انا بقول تفاصة. ايه ده والله لذيذه دي حلوه. فانا افتكرها برضو ساعات الواحد عايز يقول حقيقه بس جمال عايز يقول له فين ايام اللي قبلك يا تفاصة. حلوه في جميل. طيب ندي بقى كده ايه زي الخلاصه بتاعت الحلقه ان احنا كجين واي على ايامنا كان الكرتون بيتشاف بس من خلال التلفزيون او من خلال شرايط الفيديو لو احنا بقى زي ما قلنا كده بنسجل على شريط او بنأجر شريط او بنشتري شرايط فيديو او كده. لكن جين زي بيقدروا ان هم يتفرجوا على وات ايفر الكرتون اللي هم عايزينه سواء بقى عشان الانترنت فعندهم ان هم يعملوا سيرش اون انترنت
او البلاتفورمز المختلفه، او حتى زي ما بطيخه كده كانت قالت لي من شويه واحنا فكره ان الفلاش ميموريز وبتاع برضو ممكن يبقى الفيلم او الحاجه متاخد اسرع على توم اند جيري اصلا مش موجود على اي بلاتفورم، ودي حاجه مزعلاني جدا. بتهزري؟ انا شخصيا لسه ما لقيتوش، فيا ريت يا جماعه لو حد عارف بلاتفورم عليه توم اند جيري يقول لي. في على فكره في حلقات، لان انا حريفه توم اند جيري وبحب اتفرج عليه قبل ما انام فور ريلاكسيشن قبل ما انام. والله هتلاقي في شاهد في حلقات. ويوتيوب ما اثرش، خش هتلاقي كل الحاجات على اليوتيوب. لانه قديم، كان قبل بقى موضوع فكره الكواليتي. ما احنا جين جامد جدا، ما ينفعش نتفرج على حاجه كواليتي ضعيفه، سوري يعني. طيب لا عادي، احنا غلابه برضو. طيب بالنسبه للكواليتي، احنا برضو كان عندنا على ايامنا الكرتون 2D، لكن انتوا على ايامكم الكرتون بقى 3D والكواليتي عاليه والانيميشن العالي. احنا برضو كنا غلابه يعني، تحسي الحركه مقطعه ودي بس والله ترضى بالكم. وبرده كمان الستيريوتايب، يعني احنا كانت اغلب الكرتونز عندنا بتقول ستيريوتايب لحاجات معينه، البنات الغلبانه بقى والحاجات مش شرط بس والله كلهم كده يعني اقصد بس كان لينا سكه، يعني كان لينا طريقه. بطوط الغني مش عارفه ميكي النبي، ايوه جميله وحشني مثلا ميكي وان هو بيحل الغاز وحاجه. قصدي كان لينا كده فكر معين. لكن كانت الافكار او الانفورميشن او المعلومه او التربيه او اي حاجه بتتقال لنا من البرامج، زي ما قلنا كده عروستي وسينما الاطفال والكلام ده. لكن انتوا كجيل لا، انتوا عندكم يمكن برامج قليله جدا كجين زي، عندكم برامج قليله جدا. ما انتوش قوي متابعين للبرامج الاطفال، لكن كان عندكم بقى الكرتون نفسه كان واخد سكه انه يديكوا انفورميشن، انه يفهمكوا حاجات يعني. وده الجميل ان الكرتون لحد ما هادف عن كان ايامنا شويه، كان ايامنا ترفيهي اكتر. اوكي ايوه، وكان البرامج هي بتعلم، يعني نقدر نقول برامج تعليميه بالظبط، مش قوي برضو بمعنى التعليم يعني للأطفال، فكانت الطريقة لذيذة وكانوا بيحطوا فيها الكرتون. أيوة لو سمحت من فضلك يعني لاحظي ان كلامك ساعات بيبقى جارح، مش قصدي يعني والله. طيب سؤال بقى المستمعين، آخر حاجة دايما بنختم بيها الحلقة كده، سؤال سريع. عمركم اتحطيتوا في مواقف افتكرتوا فيها جمل كده من الكرتون ولا لأ؟ نحب تقولوا لنا في كومنت ولا لأ. واشكرك يا بطيخه على الحلقه الحلوه دي، انبسطت بيها. ميرسي يا فراولايه، والله استفدت كتير فعلا بجد عن الكرتون ايام زمان والدنيا كانت ماشيه ازاي. يعني مش قصدي زمان عشان فراولايه، لا انا سايباها تقول اللي هي عايزاه لسبب واحد بس، ان انا شفت زمان ودلوقتي. انت خدتي فكره عن زمان اللي انا عرفته، ما انا هبقى زمان كمان شويه. طب تمام، انا هبقى افرح فيكي. ماشي، وهستنى اجاباتكم في الكومنتس على الاسئله، واي مشاركه عايزين تشاركوها معانا انتوا مبسوطين بيها جدا. ونتقابل ان شاء الله في حلقه جديده. باي باي. باي يا بطيخه. باي باي يا أستاذ.